السلام عليكم. وحشتوني. ما بنطبخش، مش هنلاقي حاجة تسندنا. لكن الحمد لله. النهارده حصل معايا موقف جامد جدا، يعني رحت عشان الانتخابات بتاعت الرئاسة، وطبعا بكل فخر الحمد لله انتخبت فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. طبعا راجل بمعنى الكلمة، قائد دولة محترم. جه في وقت الدولة فيه نفسها، يعني لو جه ده كان موجود من زمان كان كل حاجة اتغيرت، بس هو خدها وقعة بيحاول يقوم فيها، واللي عمله ما اتعملش. الله يوفقه يا رب. المهم، الموقف اللي حصل معايا النهارده موقف جميل جدا. رحت على حوالي الساعة 8:30، المفروض الساعة 9 بيكون بيكون الميعاد بتاع الانتخاب. فأول ما رحت على طول، فبعدين لقيت الأمن هناك واقف بيتكلم مع واحد لابس جلابية كده، شاب محترم. بس والله أنا أعجبت بيه جدا، يعني راجل جدع. فبيقول له يعني أنت جاي من بدري؟ فأنا قلت من بدري يعني جاي قبلي مثلا ب10 دقايق. اتضح إن هو اسمه وهاب، ومن الصعيد، من المنيا، من بني مزار تقريبا، أيوة. وجاي من الساعة 7 صباحا. فأنا قلت له أنت جاي من الساعة 7؟ قال له آه. قلت له طيب يعني أنت قلت له إنه قال لهم إن هو أصلا جاي من حتة بعيدة ما يقدرش يرجع تاني. بس بقول له طب يعني الهدف من إيه؟ قال لي عشان إحنا عندنا الصعيد بقى عروسة. فعلا، لما شاب يقول كده يبقى الله يبارك له، ويروح من الساعة 7 اللي هو إيهاب، الله يبارك له، ويقف وينتخب. قلت له طيب يعني انت طبعا انت حر، انت هتنتخب مين؟ بسأله يعني. قال لي هو مين اللي عمل لمصر قيمة؟ يعني بسم الله ما شاء الله، ثقافة حب مصر لقيتها في الولد ده. قلت له يعني فخامة الرئيس؟ قال لي اسمه فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، ده بقى ولد النيل عندنا، يعني ابن النيل. قلت له الله يبارك فيك يا ابني. ودخلت وصورته. فانا تعمدت، انا قلت له معلش انا هصورك وانزلك عندي على القناه. ورحت مصوره، وهتشوفوه في اخر الفيديو. وربنا يوفقكم يا رب في الانتخابات. وانا كمان انتخبت الحمد لله، وانا عشان في الرياض في السعوديه. وربنا يوفق الجميع، ويا رب يحفظ مصر وينصر اهل فلسطين، ومصر دايما ان شاء الله باذن الله متقدمه، ومن نصر لنصر. والله يحفظها يا رب برئيسها الرئيس المحترم الخلوق المؤمن، فعلا الحنون على شعبه، ابن النيل زي ما قال يا هاد. فعلا ده اصيل وابن النيل، فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. اشوفكم بقى على خير. السلام عليكم. لحظة بس اصور الراجل دوت واخش انا على طول. تعالى انا مش واخد بالي. اتفضل. معلش ثواني بس عشان ما حدش هديك اطلع في القناة انا ولا لا؟ اطلع في القناة ولا لا؟ ها؟ لا ما تصور جوه. ماشي. طب انت هتطلعنا؟ هتطلع لك.
اطلع في قناه ايه طيب؟ مش تقول لي. هنا تبع السفاره. استاذ حطه يلا تفضل. شكرا.